هذا هو خط الدفاع الشرقي لحلف شمال الأطلسي الناتو، والمتكون من ليتوانيا ولاتفيا وإستونيا، حيث تتصاعد التوترات هنا في دول البلطيق، حيث يقوم الناتو ببناء وجود متقدم له لمواجهة دولة واحدة وهي روسيا. فهل لدى روسيا النية للوثوق بحلف شمال الأطلسي الناتو بعد أن أصبح على حدودها مباشرة؟ كما ارتفعت الأصوات مؤخرا حول نسبة 2%، وهذه النسبة تم الاتفاق عليها من دول الناتو لضخها في الدفاع لكل دولة حسب حصة إنتاجها الاقتصادي. ولكن رغم مرور عدة سنوات على هذا الاتفاق، إلا أن الدول التابعة للناتو لم تقترب من هذا الرقم، ما جعل الولايات المتحدة الأمريكية تتكبد النسبة الأكبر من الإنفاق لتأمين دول حلف الناتو. وفي ظل إدارات متعددة لأمريكا لم تكن الولايات المتحدة سعيدة بذلك. مرحبا أعزائي المشاهدين في برنامجكم عرب شو بلاس. في هذه الحلقة سوف نحلل تداعيات ارتفاع تكلفة الحرب على أوروبا، وهل يتغير توجه دول الناتو بعد استمرار الحرب الأوكرانية بسبب الضغوط الاقتصادية، أم ستعمل الدول الغربية على خلق حل مع روسيا لتجنب الرفع في موازنات الدفاع لديها، خاصة وأنه يوجد عدة دول أوروبية تعاني من أزمات اقتصادية وتحبذ الإنفاق على التعليم والصحة بدل الدفاع؟ وما مصلحة الولايات المتحدة الأمريكية في استمرار الحرب؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو بلاس. أود أن ألفت انتباهك عزيزي المشاهد إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، لأنني لاحظت أن العديد من المتابعين الأوفياء لهذا البرنامج غير مشتركين بسبب أنهم ينسون الاشتراك. وننطلق بفرضية تقول: ماذا لو لم يدفع دول حلف الناتو نسبة 2% من موازنتهم السنوية، فهل ستستمر أمريكا في حماية أوروبا؟ والجواب بالتأكيد لا، حسب ما أكده الرئيس السابق دونالد ترامب في سنة 2024 أثناء حملته الانتخابية. وهذا يعني أن شرق أوروبا بالكامل معرض للغزو من الروس إذا لم يتدارك دول حلف الناتو هذه المسألة. كما يتساءل البعض عما إذا كانت نسبة 2% كافية لردع المخاطر المحدقة بدول حلف الناتو. فبالنظر إلى القواعد العسكرية لحلف الناتو خاصة المتاخمة لروسيا، نجد أن بلدان أوروبا الشرقية تتخوف من الروس وتدعو لزيادة عدد جنود حلف الناتو في دولها، فهم بحاجة إلى أن يكونوا أقوياء لردع روسيا. لهذا طلبت دول البلطيق بوجود دائم لقوات الناتو، وهذا يهدف حقا إلى ردع أي نوع من العدوان الروسي. لهذا نجد العديد من دول الأعضاء في حلف شمال الأطلسي تأخذ زمام المبادرة في كل دولة من دول البلطيق. فنجد مثلا جنود ألمان في ليتوانيا، وجنود من كندا في لاتفيا، وجنود من المملكة المتحدة في إستونيا. والفكرة هي أنه إذا قامت روسيا بمهاجمة أي من تلك الدول، فمن المحتمل أن تضطر إلى مواجهة ردود فعل من دول الناتو مجتمعة. والآن يقوم الناتو بتعزيز هذا الوجود عبر مجموعات قتالية تضم حوالي 1000 جندي ينقسمون إلى 3 أو 4 ألوية منفصلين عن بعضهم. كما تعمل ألمانيا على إنشاء لواء ألماني دائم في ليتوانيا، حيث ستضم هذه القاعدة حوالي 5000 جندي ألماني سيصلون إلى ليتوانيا خلال السنوات القليلة المقبلة على دفعات. بالتالي بدأ الحلفاء بالتمركز في ليتوانيا ابتداء من هذا العام في إطار التمرينات العسكرية. وتجدر الإشارة أن الوجود الألماني العسكري في القارة كان محتشما منذ نهاية الحرب العالمية الثانية، ولم يكن ثاني أكبر اقتصاد في الناتو قريبا من تحقيق أهداف الإنفاق الدفاعي التي تم الوعد بالالتزام بها في سنة 2014، حيث غزت روسيا شبه جزيرة القرم الأوكرانية في ذلك العام. وخرجت دول الناتو باتفاق حينها ينص على إنفاق ما لا يقل عن 2% من ناتجها المحلي الإجمالي على الدفاع في غضون 10 سنوات التي تلي سنة 2014. عندما تم التعهد حينها لاحظنا وجود 3 دول فقط، هي المملكة المتحدة واليونان وأمريكا، والتي حققت هذا الهدف في عام 2022، وهو العام نفسه الذي
الذي حققت فيه روسيا هدفها التالي، وهو شن حرب واسعة النطاق في أوكرانيا، ومن المتوقع أن تصل 18 دولة أطلسية أو ما يزيد قليلا عن النصف إلى الهدف. وتظل المساهمة للولايات المتحدة هي الأكبر على الإطلاق، تليها ألمانيا أكبر اقتصاد في كل أوروبا. ووصول الجنود الألمان إلى دولة ليتوانيا يعطي إشارة كبيرة لجيرانها وبالأخص روسيا من الجانب الشرقي بأن حلف الناتو قوي وأن الحلفاء مستعدون للدفاع عن بعضهم البعض. وهذه نقطة تخشاها روسيا لأنها تعلم جيدا أن إقامة جيش ألماني من جديد يعني أن روسيا في خطر حقيقي. وخطة ألمانيا لبناء نفسها عسكريا تم التخطيط لها منذ بضعة سنوات حينما غزت روسيا أوكرانيا، وتم الإعلان حينها أن الجيش الألماني سيعاد إحياءه من جديد بحلول العام القادم. وهذا تحول كبير بالنسبة لألمانيا وسيكون له تداعيات على العالم بأسره وليس أوروبا فقط، خاصة وأن الحكومة الألمانية تقول أنها ستصل إلى نسبة 2% من الناتج المحلي الإجمالي لها للإنفاق الدفاعي هذا العام لأول مرة منذ الحرب الباردة. وفي عام 2022 بعد أيام من غزو روسيا لأوكرانيا أعلنت الحكومة الألمانية عن صندوق دفاع خاص بقيمة 100 مليار يورو، وذلك في وقت يقترب فيه الاقتصاد الألماني من الركود. وكان هذا الإجراء مثيرا للجدل لأن قيمة هذا الصندوق تتجاوز قيمة الإنفاق الدفاعي السنوي لروسيا التي تشهد حربا. وما يرعب الروس أن الاقتصاد الألماني أضخم من الاقتصاد الروسي بمرتين، وله من القدرات التكنولوجية ما يجعله يتجاوز كل دول العالم إذا أراد الألمان التوجه في طريق التصنيع العسكري. وللأمانة في ألمانيا هنالك لوبي سلمي كبير يدعو إلى عدم صرف تلك الأموال على الدفاع، وهؤلاء الناس ليسوا سعداء بمستويات الأموال التي يتم إنفاقها على الدفاع وتزويد أوكرانيا بالأسلحة، حيث يتم إنفاق الكثير من الأموال من ميزانية الدفاع على الأسلحة الألمانية المصنوعة من شركات أمثال الراين ميتال وشركة هينسولد التي تستفيد بشكل كبير من تصدير أسلحتها إلى أوكرانيا. على سبيل المثال كانت تقدر قيمة راين ميتال بما يزيد قليلا عن 4 مليار دولار قبل الحرب، والآن تبلغ قيمتها أكثر من 22 مليار دولار. ورغم كل هذا التطور في الإنفاق تتوجه مزيد من الدول الأعضاء في حلف شمال الأطلسي نحو رفع الإنفاق ليصل إلى نسبة 2%، ويشك البعض في أن هذه النسبة أصلا قد لا تكون كافية لردع دولة مثل روسيا، ومن المحتمل أن ترتفع الأرقام أكثر من 2%، ولما لا قد تتوجه أوروبا نحو الإنفاق العسكري لتصل إلى مستوى الحرب الباردة، حيث رأينا الدول تنفق ما يصل إلى 3 أو 4% من الناتج المحلي الإجمالي على الدفاع. وإذا تم الالتزام بهذا الرقم من الإنفاق على الناتو من طرف الولايات المتحدة وحلفائها خاصة في مجموعة السبع، فإنهم بحلول سنة 2030 سيكون لهم مبلغ قدره 10 تريليون دولار من الإنفاق الدفاعي. وإذا لم تلتزم دول حلف الناتو فإن أمريكا يمكن أن تنسحب من هذا الحلف، وهذا أكبر كوابيس أوروبا، لأن وجود الأمريكان يعتبر قضية وجودية بالنسبة للحكومات الأوروبية. وهذا جعل عدة عواصم أوروبية تقول أن أمريكا لها كل الحق في مطالبة الدول الأوروبية بدفع المال من أجل أمنها، ففي النهاية تلك الأموال تصرف على الأمن الأوروبي وفي دول الحلف. وهنالك دول أوروبية أخرى لا تتبنى هذا المقترح الأمريكي، فعندما نلقي نظرة على دول مثل لوكسمبورغ وإسبانيا وحتى إيطاليا نجد أن نسبة الإنفاق العسكري من الناتج المحلي الإجمالي متدنية، فهم متخلفون كثيرا عن دول البلطيق، وهذا يخلق انقسامات داخلية، ولكن أيضا هذا قرار معقد للغاية بالنسبة لحكومات تلك الدول التي لديها نفقات ضخمة متعلقة بالمدارس والمستشفيات التي تخدم مواطنيها. وأغلب دول الاتحاد الأوروبي تعاني أيضا من مستويات عالية من الديون وعجز في الميزانية، وبالتالي رفع الإنفاق في المجال الدفاعي سيقلل من الأموال المخصصة للدعم الاجتماعي
الاجتماعي، كما يمكن كذلك أن يرفع قيمة الأداءات الجمركية على المواطنين، وبالتالي في كلتا الحالتين هذا ليس في مصلحة المواطنين في تلك البلدان. وستكون مسألة تقاسم المنافع أكثر إلحاحا بالنسبة لأوروبا الغربية مقارنة بما سبق ذكره، حيث ستكون نسبة 2% على الأقل هي الحد الأدنى لتمويل الدفاع في أوروبا. ورغم كل هذا فقد نفى فلاديمير بوتين أي خطط لمهاجمة الناتو، وهذا الخيار يعتبر خيار طويل المدى لا يمكن تغييره نظرا لحظر التصعيد النووي بين القطبين. والآن ينضم أعضاء جدد مثل الدنمارك التي لديها حدود طويلة مع روسيا، وهدف الناتو المستقبلي هو وضع 300 ألف جندي في حالة تأهب قصوى على حدود روسيا، كل ذلك بالإضافة إلى الدعم اللامشروط لأوكرانيا والذي سيتطلب المزيد من التمويل. وكانت روسيا سابقا حذرت من وضع جنود للناتو على حدودها أو ضم دول ملاصقة لها إلى هذا الحلف المعادي لها، ولكن الغرب صمم على ضم أوكرانيا إلى الاتحاد الأوروبي وإدخاله إلى الناتو. وأوكرانيا تمتلك حدود طويلة مع روسيا، وفي حال سيطر عليها حلف الناتو ستكون المسافة من أوكرانيا إلى موسكو حوالي ساعتين بالسيارة، وهذا تهديد للأمن القومي الروسي الذي يقوم على الدفاع من خارج حدود دولته حتى لا يضطر في المستقبل إلى الدفاع عن أرضه من داخل حدوده. لذلك قام باحتلال أوكرانيا وأنهى آمالها في الدخول إلى الناتو والاتحاد الأوروبي نهائيا. وهذه الفلسفة للأمن القومي تسير عليها أغلب دول العالم. فمثلا حينما قام الاتحاد السوفيتي بوضع صواريخه في دولة كوبا، قامت أمريكا بفرض عقوبات على كوبا، وما زالت تلك العقوبات مستمرة إلى اليوم حتى بعد أن سحب الاتحاد السوفيتي تلك الصواريخ، بعدما قامت أمريكا بسحب صواريخه الملاصقة للاتحاد السوفيتي حينها. وكوبا لا تبعد سوى بضع كيلومترات عن الولايات المتحدة الأمريكية. ولكن في مسائل الأمن القومي دائما الدفاع يبدأ من خارج حدودك، والحدود المحاذية لك هي بمثابة امتداد للأمن القومي للدولة المركزية. وهذه الفلسفة تسير بها أغلب الدول الكبرى في العالم، لأنها لا تريد أن تقيم حربا داخل أرضها، وبالتالي هي تقوم بحروبها خارج أرضها. ولذلك الولايات المتحدة الأمريكية تنتشر تقريبا في كل بلدان العالم وتشعل الحروب حتى لا يقوم بمنافستها ومضايقتها. وأزمة أوكرانيا مثال على ذلك، فهي أزمة مصدرها الأساسي أمريكا التي حرضت أوكرانيا على الانضمام لحلف الناتو وقالت أنها ستحميها وما إلى ذلك، وروسيا عارضت ذلك وقالت أنها لا تريد للناتو أن يصبح على حدودها، وأمريكا تمسكت أن أوكرانيا لديها استقلالية وهي دولة حرة ويمكنها الانضمام إلى أي تحالف تريده. والنتيجة كانت اقتحام روسيا لأوكرانيا بعد تقديم هذا الأخير طلبها للانضمام إلى الناتو والاتحاد الأوروبي. وأمريكا تنظر لأوروبا والروس كمنافسين لها، وإشعال حروب في أوروبا يعني عرقلة روسيا وإنهاكها عسكريا، وهي كذلك فرصة لمزيد العقوبات عليها. وأوروبا ستصبح كذلك مديونة أكثر لأمريكا، والشركات الأمريكية ستبيع مزيد الأسلحة بشكل أكبر، وهذا سيقلص من البطالة في أمريكا ويساهم في ربح شركاتها. كمان غاز ونفط أمريكا الذي يباع بسعر غالي سيتم تصديره لأوروبا التي حظرت استيراد الغاز والنفط الروسي الذي كان بأسعار رخيصة، وهذا سيساهم في ربح الشركات الأمريكية. وهكذا تخسر مزيد الشركات الأوروبية مكانتها في المنافسة الدولية لصالح أمريكا والصين. وبما أن الصين منافس لأمريكا فتم فرض مزيد من القيود الجمركية على البضائع الصينية لتبقى المنتجات الأمريكية هي الحل الوحيد للبلدان الغربية، بعد أن أصبحت تلك البلدان الغربية وشركاتها تشتري النفط والطاقة والغاز من دول مثل أمريكا بأسعار أغلى، ما جعل شركاتها تفلس بسبب أن أسعار الطاقة وأسعار
إنتاج المنتجات ستكون باهظة، ما سينعكس على السعر النهائي للمنتج، وبالتالي ارتفاع أسعار المنتجات الغربية سيجعلها غير جذابة في الأسواق ولن يشتريها أحد، وبالتالي أغلق المصانع وتكدس مزيد الأشخاص في تلك البلدان والتحاقهم بصفوف البطالة. ورغم أن الميزانية الدفاعية لروسيا تعادل أقل من 5% من رقم ميزانية الدفاع الغربية لدول حلف الناتو وأمريكا، إلا أن أمريكا تطالب أوروبا بمزيد الإنفاق من أجل حمايتها من روسيا، التي كما شرحنا لو لم تقم أوكرانيا بتقديم طلب الانضمام لحلف الناتو كانت ستكون أرض سلام حسب الرواية الروسية. ولو لم تفرط أوكرانيا في سلاحها النووي في تسعينات القرن الماضي بعلة أنها دولة مسالمة وكانت تقول أنها لا تحتاج إلى السلاح النووي، لكان من شبه المستحيل اليوم أن تفكر روسيا في غزو حتى شبر واحد، لأن أوكرانيا حينها ستكون دولة نووية، يعني حربا لا تحمد عقباها، وهذا ما يقوله بوتين سابقا حينما يتكلم عن أي دولة نووية. ولهذا تم جعل هذا السلاح النووي حكرا على الدول الغربية الكبرى، وتم منع أي دولة أخرى من امتلاكه مثل الدول العربية التي يمنع عليها حيازة هذا النوع من السلاح حتى تكون دول تابعة وخاضعة ويمكن احتلالها في أي وقت. ولديكم مثال ما يحدث في سوريا، العراق، اليمن، لبنان، ليبيا والسودان وغيرها من الدول. رغم أن ميزانية الدفاع تتجاوز في تلك البلدان 10 و20% من الميزانية، ما يعني إنفاق أقل على الصحة والتعليم. ولهذا ينظر لنا بأننا دول متخلفة. وبناء عليه هل تعتقدون أن رفع إنفاق دول الناتو سيجعل روسيا تتراجع عن أطماعها التوسعية في أوروبا الشرقية، أم هذا سيجعل الدول الأوروبية أكثر تبعية إلى أمريكا؟ أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم ثلاثاء وجمعة على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت مكة. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو بلس.